السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وباحسن الاحوال. في هذا الفيديو هذا غادي تشوفوا معايا ملاقيه بربعه ديال الغرزات، غادي نخدمها حتى نساليها وغادي نطرزها بالالوان. بالنسبة للمبتدئات اكيد غادي تجيهم هاد الرانده هذه سهلة. على بركة الله، انا كنعبر مثلا 7 سنتيم ولا 8 سنتيم اللي غادي ندير في الجلابه، وكنبدا بناء الغرز. دائما انا كنخدم معكم بناء الغرز. بالنسبة للمبتدئات كنعرف ان ما كيبغيو كلشي يكون في فيديو واحد، ماشي مثلا انا نقول لهم سيروا قلبوا فين كاين بناء الغرز ونبداهم نخدمهم وعاد نبدا الزواقه. واحد، جوج، ثلاثة، 4. 1، 2، 3، 4. غنشد في الجهة الثانية ديال الثوب. هنا غادي ننقز هاد الغرزه هادي وغنشد في هادي. دابا غادي نبدا غندير واحد الشبكة هي اللي غادي نطرزها. حتى هنايا غادي ننقز هادي وغنشد في هادي وغنشد في الثوب. دابا غادي نرجع نعمر هاد العوينات اللي نقزت فيهم الغرزات. يعني نقزت هنا مثلا جوج غادي نعمر جوج، وهنا نقزت جوج غادي نعمر جوج. غادي نجي نفرق هاد جوج غرزات وننقز هاد الغرزه هادي ونعاود نفرق هاد جوج غرزات ونهز تاني هاد الغرزه اللي بقات ليا ونشد في الثوب. نرجع نعمر هاد العوينة هادي بجوج ديال الغرزات، واحد، جوج، ونهز هاد الغرزه اللي بقات لي هنا في الطرف. ثاني نجي نفرق هاد جوج غرزات، ننقز هادي ونفرق هاد جوج غرزات هادو. ثاني ننقز هادي ونجي نشد في هاد الغرزه اللي في الطرف. ثاني نشد في الثوب، نرجع ثاني نعمر هاد جوج غرزات. ونشد ثاني في الثوب. غادي نفرق هاد جوج غرزات، غنهز وحده وننقز هذه اللي في الوسط، ونعاود نجي نهز وحده من هاد الجوجات هادو ونهز هذه اللي بقات ليا في الطرف. نشد في الثوب، نهز هاد الغرزه هادي، نعمر هاد الجوج اللي في هاد العوينة ونهز هذه اللي بقات ليا في الطرف. بنفس الطريقة كنبقى نخدم حتى كنسالي الشبكة كاملة ديال البياسه كاملة، وغادي نرجع غادي نوريكم كيفاش غادي نطرزها بالالوان. من بعد ما خدمت هذه المسافة هذه غادي نوريكم كيفاش غادي نطرزها. انا غادي ندخل عليها 3 ديال الالوان، واللون الرابع هو اللون ديال الخدمة باش خدمت. على بركة الله غادي نوحل الثوب اولا غنوحل الخيط هنا في الجنب ديال الثوب. بالنسبة للخيط برمته على 4 ديال الشعرات. دابا غادي نجي لهاد العوينة هادي. وغادي نبدا نطرز. 1 2. غادي نهبط. دابا انا كنمشي بهاد الطريقة هذه مايلة، يعني غنمشي نخدم هنا ونخدم هنا ونخدم هنا فهاد العوينات هادو اللي مايلين في خط واحد. دابا غادي نجي نخدم في هادي ونشد في هاد اللي فوق منها مباشرة. غادي نهبط لهادي. غادي نجي ندخل في العوينة اللي فوقها مباشرة. غادي نهبط لهاديك اللي تحتها، لهادي اللي مقابله معها، وغادي نجي نخدم في هادي. انا طلعت دابا، انا كنخدم في هاد السطر هذا. فاش كملت غادي نهبط ثاني للعوينه اللي في السطر الثاني. نتوما الا لاحظتوا دابا غادي يوليو يبانوا لكم السطوره مايلين. فاش طرزت 3 ديال السطوره بهذا اللون، غادي ندير دابا اللون الثاني. من بعد بعدا غادي نعقد هذا الخيط هذا. غنجيب اللون الثاني، غادي نوحلو في الثوب حتى هو. غادي نجي لهاد العوينة هادي وغادي نبدا ثاني نطرز بنفس الطريقة باش طرزت باللون الاول، المرة الاولى، المرة الثانية، ونهبط العوينة اللي مقابله معها. نهبط ثاني للسطر الثاني. الفيديو راه كنظن واضح، راه كنحاول ما امكن نقرب الكاميرا باش يجي التصوير واضح مزيان، حتى لا ما شرحت شي حاجة انا باينة، الفيديو راه كيشرح راسو. ثاني نقلب نعقد الخيط. نجيب اللون الثالث. هذا هو الشكل ديالها من بعد ما كملتها كيفاش كتجي. كنتمنى هذا الفيديو يكون نال اعجابكم وتكونوا استفدتوا منه. الا كنتوا اول مرة كتشاهدوا القناة، ما عليكم الا الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ان شاء الله.